Bonjour، اليوم اليوم الثالث رايحين نتمشى بالطبيعة، فيلا معي. يلا هيدي السيارة هون ناطرتنا. على فكرة بعد في غيرها، هلا افرجيكم اياها، بس مش هيدا الموديل. هلا قد الساعة؟ مش مبينة عليكم، 10:39. خلينا نشوف أي ساعة رح نزهق ونرجع. أهم شي بالرجعة بدي أمرق أجيب نسكافيه، لأنه ما تقولوا لي قهوة وشاي ومدري شو، خلص النسكافيه غير، ما في. إلي يومين ما شربت نسكافيه طاش خلقي. أصلا شجعني إني أمشي هو إني بروح بجيب نسكافيه أنا وراجعة. رح فرجيكم كيف بيمشوا، كيف بيطلعوا بالطلعة. كلنا بس لحتى بدنا يكون في عنا طلعة قاسية، شو ممكن تعملوا؟ هيك تطلعوا هيك. ليه؟ علشان الجسم بيكبر المساحة تاعت ال équilibre. بس يا حرام عضلات الظهر هالقد هالقد صغار، ما بيقدروا يحملوا. شو عم تعتمدوا انتو؟ لازم نعتمد على عضلة ال quadriceps بالفخذ القدامي، لأنه هي العضلة الأكبر، هي أكبر عضلة بالجسم أصلا وأكتر بتتحمل. فنحن إجرينا لازم يسبقوا جسمنا نحن وطالعين بالطلعة هيك. يلا bye. يلا اشتريت اشياء، اشتريت اشياء فيها calories تعوضني عن اللي خسرته انا وعم بتمشى، بس يلا ما علي شي، نحن هدفنا انه نتحرك ونريح نفسيتنا بهالطبيعة الحلوة. وبدي اقول لك اذا انت ظهرك عم يوجعك او انت ظهرك عم يوجعك، يعني عزيزي المشاهد، قوم امشي، ليه ما بتمشي؟ ليه قاعد قاعد؟ قوم امشي حبيبي، يلا تحرك، الحركة بركة. إذا أنت بعمر الشباب، يعني عمرك بين 18 وال 64، أنت بحاجة لأكثر من 350 دقيقة حركة بالأسبوع، يعني أكثر من نص ساعة بالنهار. طبعا هول الشي يتضمنوا نزلة على الدكانة مشي، نزلة وطلعة على الدرج، بس ما بيتضمنوا أو إنك تقوم على الكنباية وتروح على التواليت، ولا بيتضمنوا يا مدام الجلي والتنظيف والشطف والمسح. وإذا بدك تاخد راحة نفسية مع راحة جسدية، فيك تقوم تلبس الإسبدري وتتمشى. من وين بينزلوا؟ ضيعة الطريق. هيدي النزلة هلأ بدي انزل منها. مرة جربت وطلع لي كلاب، كتير كلاب، عدد كبير من الكلاب، بس هلأ كنت خاف حتى لو كتار. هلأ أنا ما بخاف لأنه في كلاب بفزعوا أكتر. عم فرجيكم النزلة، هيدي هي النزلة، نزلة غير غير هديك النزلة. هوبا هوبا بسم الله، كانوا مخبيين هون هديك المرة. لا ما في شي، خسارة كان بدي فرجيهم اني بطلت خاف. الطابق الفوقاني شو الطابق التحتاني. هلا مطرح ماني نازلة هوا وسقعة. وي. هلا حسيت إنه إجري كانت حتنفكش. ما شاء الله هالقد كبرنا، هالقد وزننا عالي. لا لا لا، بس ما بيأثر، بعمل لها علاج فيزيائي مش هام. هيدا بيتنا والله أقرب من هون، طلع دغري بنوصل. يلا هلا بس نوصل بخبركم قد ايه رحنا غيرنا جو. okay هيدي الساعة 11:15، يعني قد ايه بنكون رحنا مشينا؟ انتو احسبولي، شوفوا اول الفيديو.